المولوديه ديال العيون. المقابلة كما تصورناها كنا عازمين على الانتصار، لان المقابلات الاولين درناهم بحال مباراة اعدادية نظرا للنقص الحاصل ديال الانسجام بين اللاعبين والانسجام والتناغم بين الخطوط. الحمد لله الدراري بينوا هاد trois matchs بانهم في المستوى ديال الفريق يمثلوا كما مدينة ازيلال. كان خاصنا شوية الوقت، ثلاثة المقابلات الاولين درنا مباراة حبيه نظرا للاستعداد واللاعبين اللي التحقوا بنا في الاسبوعين الاخرين ديال ال préparation. وخير دليل حنا في trois matchs دابا سجلنا هدف سوق السبت بضربه زاوية، يعني كيبين بان الدفاع وحراسه المرمى الوسط في المستوى، ولكن كان خاصنا شوية تركيز في ال finition. والحمد لله تشوف اليوم شحال ديال الفرص ضيعنا، وحتى المقابلة ديال اللي كان contre النادي السالمي ضيعنا 4 او 5، كان شوية الضغط على اللاعبين باغي الانتصار الاول باش ينطلقوا. الحمد لله جا الانتصار في الملعب ديالنا، فرحنا الجمهور ديالنا، وحاولنا ما امكن نكونوا في المستوى ديال التطلعات ديالهم، لا هما لا المكتب المسير لا المحبين ديال الفريق لا الناس ديال السلطة ولا المنتخبون. الحمد لله. شكرا. شكرا.